آخر فقرة بالنسبة للدالة إكسبو نشوفو الدالة المشتقة، يعني الدالة المشتقة للدالة إكسبو. كيف نحدد الدالة المشتقة؟ عندنا الإكسبو ديال إكس بريم كتساوي هي نفسها نيت إكسبو ديال إكس، لكن هنا المشكلة فين كتوقع؟ مما كيكونش عندنا إكس هنا، إذا خصناش نتعلمو بهادي، نتعلمو نديرو الإكسبو ديال إي، يعني كل اللي بغي يكون هنا الاشتقاق ديالها شنو هو؟ كيساوي هو إي بريم إكسبو ديال إي. ناخدو مثال عندنا الإكسبو ديال إكس 5 إكس مثلا زائد 1، الاشتقاق ديالو شنو كيعطيني؟ كيعطيني هي 5 إكس زائد 1 بخيم في الإكسبو ديال 5 إكس زائد 1، إذا تساوي هي 5 إكسبو ديال 5 إكس زائد 1. هذه كمثال أولي. إذا الدالة المشتقة غنحاولو ناخدو واحد العدد ديال الدوال ونديرو لهم الاشتقاق ديالهم قصد التدرب أو التحكم في حساب الدالة المشتقة. إذا ناخدو كدالة أولى اف دو إكس كتساوي، مثلا ناخدو دالة اف دو إكس كتساوي جوج إكسبو 3 إكس موان إكسبو 2 إكس. ألوغ باش نحسبو اف بريم، يعني اف بريم دو إكس يعني الدالة المشتقة ديال هاد الدالة ديالنا، إذا غنحاولو نطبقو الخاصية بشكل حرفي. إذا عندنا الخاصية ديالنا اللي هي الإكسبو ديال إي بريم كتساوي إي بريم إكسبو دو إي. إذا شنو غتجينا هنا؟ غنحاولو نطبقو على زوج عدد ثابت، إذا 3 إكس بريم إكسبو 3 إكس ناقص إكسبو دو إكس، الاشتقاق ديال الإكسبو دو إكس هو نفسه. إذا كم تساوي؟ يعني إف بريم دو إكس تساوي الاشتقاق ديال 3 إكس اللي هي 3 مضروبة في جوج اللي هي 6 إكسبو 3 إكس موان إكسبو 2 إكس، وحنا حسبنا الاشتقاق ديال هاد الدالة هادي. إذا ناخدو مثال آخر ونحاولو نزيدو نخدمو فيهم أكثر. ناخدو باغ إكزومبل إف بريم دو إكس تساوي، أو عفوا إف دو إكس تساوي، ناخدو الدالة ديالنا مثلا جذر إكسبو ديال جوج إكس ناقص إكس مثلا. إذا إف بريم دو إكس، إذا أول حاجة خصنا نديرو اشتقاق ديال الجذر. دونك شنو هو الاشتقاق ديال الجذر؟ هو ما بداخل الجذر الاشتقاق ديالو اللي هي إكسبو 2 إكس موان إكس بريم على واش؟ على جوج جذر الإكسبو ديال جوج إكس ناقص إكس. مزيان، دونك إف بريم دو إكس غتساوي لنا كالتالي: اشتقاق ديال جوج إكسبو د إكس اللي هي جوج إكسبو د إكس ديال جوج إكس عفوا، إكس اشتقاق ديال إكسبو جوج إكس اللي هي جوج إكسبو زوج إكس، هادي كما طبقنا الخاصية هنا كذلك، ناقص 1 على جذر الإكسبو 2 إكس موان إكس. وهكذا نكونو حسبنا الاشتقاق ديال الدالة. ناخدو كمثال آخر نزيدو نتمرنو فيه على حساب الدالة المشتقة. مثلا أحسب إف بريم دو إكس كذلك، عندنا إف دو إكس تساوي ناخدو دالة كما بغات تكون إكس زائد 1 على إكسبو 3 إكس مثلا. إذا إف بريم دو إكس كم تساوي؟ إف بريم دو إكس كتساوي، إذا هادي لاحظو على شكل تكتب على شكل إي على في، دونك هذا هو في وهذا هو الدالة إي. إذا عجيني هي إكس زائد 1 بريم في الإكسبو ديال 3 إكس ناقص إكس زائد 1 في الإكسبو ديال 3 إكس بريم. دونك هادشي كامل على الإكسبو ديال 3 إكس الكل أس 2. إذا إف بريم دو إكس تساوي بطبيعة الحال هنا غتجيني هي الإكسبو ديال 6 إكس، وهادشي راه تعرفنا على هاد الخاصيات هادو في الجزء الأول ديال خاصية التبسيط.
إذا تجينا اشتقاق ديال واحد زيرو، اشتقاق ديال إكس اللي هو واحد، ألوغ تجينا إكسبو تلاتة إكس ناقص، حنا كنعرف بلي الإكسبو ديال تلاتة إكس إذا الاشتقاق ديالو هو تلاتة إكسبو تخوا زيكس عامل إكس زائد واحد. يمكننا ننشرو هنا ونبسطو، يمكننا نديرو أي حاجة اللي حنا محتاجين ليها، وحتى إلا كنبين خصنا نوصلو حتى الصيغة اللي طلبو منا نبينوها. دونك إف بريم دو إكس تساوي إكسبو ديال ستة إكس، نجينا هنا إكسبو تلاتة إكس موان تخوا إكس إكسبو تخوا إكس موان تخوا إكسبو تخوا إكس. سي بيان، دونك نقدرو نحسبو هادي مع هادي، تجينا هي إذا إف بريم، ونوقف عندنا في هاد الحالة هادي إكسبو ستة إكس ناقص زوج إكسبو تلاتة إكس، إكسبو تلاتة إكس ناقص تلاتة إكسبو تلاتة إكس اللي هي ناقص جوج إكسبو تلاتة إكس. إذا ناقص تلاتة إكس إكسبو تلاتة إكس. كذلك إلا بغيت نعمل هنا، المهم ديك الساعة على حساب شنو أنا محتاج نخدمو، يعني إف بريم وصل حتى هنا ماشي مشكل. دونك غتجينا هي إكسبو ديال ستة إكس، نعمل هنا بالإكسبو تلاتة إكس عامل، بقالنا هنا ناقص جوج ناقص تلاتة إكس. اختزل كذلك إلا بغيت نختزل إكسبو تلاتة إكس مع، إذا غتبقى لنا إف بريم في الأخير اللي هي إف بريم. يعني هنا خدمنا اشتقاق وكذلك بعض التبسيطات. بقى لنا إف بريم تساوي إكسبو ديال جوج إكس، هنا تجيني ناقص تلاتة إكس زائد جوج. علاش؟ لأن اختزلت هنا إكسبو تلاتة إكس مع إكسبو تلاتة إكس. لماذا؟ لأن لاحظتو معايا إكسبو ديال ستة إكس هي تلاتة إكس جداء إكسبو جوج إكس، إذا شطبت على هادي بقات إكسبو جوج إكس. وهذا هو الاشتقاق ديالنا أو الدالة المشتقة ديالنا. إذا نمشيو للمثال، نشوفو كمثال آخر وحسب إف بريم دو إكس. ناخدو مثلا إف دو إكس كتساوي مثلا إكس زائد زوج إكس بود إكس. نديرو هنا تلاتة إكس باش تبان أكثر. سي بيان، إذا إف بريم دو إكس تساوي، هنا نحاول ندير جداء دالة على، عفوا دالة على دالة اللي هي اشتقاق ديال إي على في بريم. إذا كتجينا هنا هي الإكس ديال تلاتة إكس الكل أس اثنان، هنا إكس زائد زوج بريم في الإكسبو تخوا إكس ناقص إكس زائد اثنان في الإكسبو تخوا إكس بريم. إذا نعاود نحط الخاصية ديالي بشكل عادي. إذا إف بريم دو إكس تساوي إكسبو ستة إكس، هنا خاصية تلاتة بجوج، عندنا اشتقاق ديال جوج اللي هو زيرو، اشتقاق ديال إكس اللي هو واحد، إذا غتبقى لنا الإكسبو ديال تلاتة إكس ناقص عندنا الإكسبو ديال تلاتة إكس اللي هي تلاتة إكسبو تلاتة إكس، الاشتقاق ديالها سبقنا خدمناها بيناها مزيان في الخاصية السابقة. دونك عامل لي إكس زائد جوج. إذا إف بريم دو إكس تساوي إكسبو ديال ستة إكس، إذا هنا نقد ندير الإكسبو ديال تلاتة إكس ناقص تلاتة إكس إكسبو تلاتة إكس، كندير نشر ناقص، إذا ناقص ستة إكسبو تلاتة إكس. إذا يمكن لي نعمل أو لا قبل ما نعمل نحسب إف بريم دو إكس تساوي، من هنا يمكن لي هاد العدد نفكو اللي هو الإكسبو تلاتة إكس فوا الإكسبو جوج إكس نقي. سي بيان، إذا هنا عندنا الإكسبو ديال تلاتة إكس ناقص ستة إكس اللي هي ناقص خمسة إكس. إذا نعمل الجداء كامل باش ندير هنا ناقص خمسة
ناقص 5 إكس ناقص 5 إكس بو 3 إكس، هادي ناقص 3 إكس إكس بود إكس، 3 إكس تساوي. إلا خديت هنا نقدر نعمل بالإكس بو 3 إكس ونختزلها مع هادي، إذا اش غتبقى لنا ناقص بين قوسين شنو بقات هنا 5 زائد 3 إكس. نعاود غنعمل هنا بالإكس بو ديال 3 بالناقص إكس بو ديال 3 إكس، نختزل 3 إكس مع إكس بو 3 إكس مع إكس بو ديال 3 إكس، غتبقى لنا ناقص 5 زائد 3 إكس على إكس بو ديال 2 إكس، يعني اللي اختزلت مع هادي. نشوفو كمثال آخر. أحسب اف بريم دو إكس ديال الدالة التالية، ناخدو اف دو إكس كتساوي، ناخدو هنا إكس بود إكس على إكس ناقص 1. إذا اف بريم دو إكس تساوي في هاد الحالة كذلك اللي هي الإكس بود إكس بريم اشتقاق عامل لإكس ناقص 1 ناقص إكس بود إكس عامل لإكس ناقص 1 بريم على إكس ناقص 1 الكل أس 2. دونك اف بريم دو إكس تساوي، إذا هذا هو أهم شيء خصني نفهمو، البقية الأخرى كتبقى كتبسيط. دونك هي إكس ناقص 1 الكل أس 2، الاشتقاق ديال الإكس بو ديال إكس اللي هو الإكس بود إكس، دونك غتجينا هنا إكس بود إكس عامل لإكس ناقص 1. هنا كذلك اشتقاق د 1 0 اشتقاق د إكس، دونك غتبقى لنا هنا ناقص الإكس بود إكس. نزيد نبسط أكثر، إذا تساوي إكس ناقص 1 أو كاري. إلا درت هنا تجينا هي إكس بود إكس ناقص إكس بود إكس مع ناقص إكس بود إكس اللي هي ناقص 2 إكس بود إكس، وننتهي لحد هنا. إذا نمشي نشوف كمثال آخر والأخير. إذا أحسب اف بريم دو إكس ديال الدالة، مثلا نشوفو الدالة بهذا الشكل هذا. إذا كتساوي اف دو إكس كتساوي مثلا إكس زائد 4 إكس بود إكس، ديرو 3 إكس نروح أكثر. دونك الاشتقاق ديالها اف بريم دو إكس كم تساوي، إذا نديرو على شكل جداء دالتين. إذا هي إكس زائد 4 بريم مضروبة في الإكس بو ديال 3 إكس زائد إكس زائد 4 في الإكس بو ديال 3 إكس بريم. إذا كم تساوي هنا اف بريم دو إكس تساوي اف بريم دو إكس تساوي الاشتقاق ديال 4 بطبيعة الحال زيرو، دونك غتبقى لنا الطرف الأول اللي هي 3 إكس، 4 زيرو وهادي واحد في الإكس بو 3 إكس اللي هي إكس بو 3 إكس، زائد عندنا الاشتقاق ديال الإكس بو 3 إكس اللي هي 3 إكس بو 3 إكس عامل لإكس زائد 4. دونك نقدر نكملهم هنا كم تساوي. إذا عندنا هنا اف بريم دو إكس تساوي اف بريم دو إكس تساوي، إلا نشرنا هنا تجينا هي الإكس بو ديال 3 إكس إكس بو 3 إكس زائد 3 إكس إكس بو 3 إكس، يعني النشر ديالنا، زائد 3 مضروبة في 4 اللي هي 12، دونك 12 إكس بو 3 إكس، 12 إكس بو ديال 3 إكس تساوي هي 12، دونك هي إكس فون 3 نبداو ب3 إكس إكس بو 3 إكس زائد 13 إكس بو 3 إكس. إذا إف بريم كتساوي لنا هادشي هذا.